حيث وينون أو دينا أعطيكم الصحة نفسي راكي يمدو سمع ذاك غونا تبدأ تبوهينون سي ذاكي سي لو بي ال اف أما ذاكي لي فرونتيير بوهينون أو نقارن مرحبا يسون الناس منهم كرا غيوان تيجي وزو لا وماكين إعدان من قبل أغدي غير ربي سلمومن سوركازا مقران إز دياران نسام ماس أيت منقلات عبد الواحد يدي ذاكيم إكرام بقاد يخدمن يدسن قاد يلان دي الموندانين إقعدان عند ثلا مدام جازي عثماني مدام عدلاني Je commence par les femmes. Respect aux femmes. Monsieur بولطاش سلمتكم ذويا النظام ضرام ذا شو يضرام ديال الفونسيي اللي تيجوزو هسا السفن في شهر نسم كرا بندا نوح نزران قاعد يتعدان من قبلنا نزران قاعد يديقار لا شو تقار ما يسد يونار ذاكي ينا ياون نكزمر غا الخدمه سني قايت ما نقلات كثاش تيقانون فوطيت فلاس مي ما يروح ديوان ينا ياون الكازا كيمو يخدم مالا زرا بلي غاتسكت فم تزران بلي ذا الكذب تزران بلي يبغى غادي يبنو ثمو سنينس يبغى غادي يفك القيمه ايمانيس اون اكيزون ويض بلي موستين نارا كثي غيوانين ثي مقولاكي سود شي طيمان نسد شفيهم 90 ثي غيوانين خدمت اطاس عفت مزياف مي ابري شويه نوغال نتسو الا قا نوغال ثكذاكي سورتو مثل مزياف صنصيف تنحسن الشواب يوهاب مي نبغى غادي يريد انا غداكي لو كان نبغي يسال جنازه غادي يحسن ربي شواب مي غادي يفك نهار نظن غادي يحسن بغات نوالي لقيت مزوار هادينا كاين ناديوت النقطه كما لقينا هنا كنا اللي تيليكي بالك شكيوت نرجيها وخدمنا راه عيني الحال لا نكون وين تدار مسابرين هذا نوع نبغي النظام وكذا جاي مثلا وسند الخدمه نعطاهم صحه ما نتفقنا لا سور التيران ونا ديرو تدي لابري وتفقنا لا سور التيران اذا قد تفقنا سور التيران دولي ماشي لا يضرهم ميدير حقور كازاكي ذو الصح يخدم عطى الصحة يمكن يشوف فين ابيل لو كيرنياد ادشو سمعوا تهضر غارة خاطر سنين بزاف يهضر ادشو فين ابيل يوهنون ذا كازاكي راه ساتي إني دوي ذا كازاكي راه ياتين إني دوي ذا كازاكي راه ياتين إني دوي ما درنا نبوار ولا هذا سي درنا ان شاء الله هذه سعودي كيف كذا يخدم. ياكم بدل قارن قارنك باللي سي 62 غور ذاكين نشفاسي بن يحيى نشفاسي وهب يتمنقلات اثنين السين يخدم القرار ذي الغيوات انتي زوزو ولا ما يليون يخدم ما يلي لهان نتفدارتي دير الخير بن يحيى نكيني والله ما سنغ لا معنى سيس من وانا كل هذا سينا غاكيبرك ربي يمد جاد اسمك زدي الله يرحمه وهب يتمنقل في حساب باللي سيكار زدات الغاشا هضر الفلاس يمكن نهضر في بن يحيى لي زوبوزون ا مسيو وهب يتمنقل قارناك باللي نكوني اون اي كونتر وهب يتمنقل باسكو سو كومبورت كوم ان شريف وي il se comportait comme un shérif là où il y a des bandits il faut un shérif الدلال وين ديك زنوزيون ليكسترا دو نيسونس يدريمن il leur faut un shérif وين ديك تاكل نكاليت مغارين كذي مغارون il faut un shérif يقراك الشيخ محمد الحسين وإليك ذي زميار يزماون إليك ذو الشن يارو الشانن إليك ذو ذو اليار صلاح ذي الأولياء إيه وهابكا يسوان العشر منوان اش نحسن توافي إوهابا يتمان قالك والدي نسي داكي الميوري عدان ذاكي إلا بن يحيى يخدم
ولا شوين يخدم منك اللي يخدم بالنياحي أكد وهبايت ما قال والسلام عليكم. يسقع لابي سي تيزوز البيرسونيل اللي يسقع ديتي فريمون تروح تخمم بابي ناشو حتى تقمص القدريك خير بوين عدلن يا دانك دي نيسونس نيميرو 2 خدمتي 6000 دينار 2000 دينار الا هي مي ابري لاريفي اون 2012 مشي وهبيت ما قلت والله العظيم يا في ان شونجمون انورم في لابي سي تيزوز ثاني كاين فيها نابيل بور صحاب بوينون هاد روحنا ماس لو 23 بور فوتي وهبيت ما قلت. Donc il s'est déplacé dans tous les villages. Il n'y a pas un seul hameau, je dis bien hameau, mais pas village. Hameau. Les familles, il s'est déplacé. Il Maintenant, il y a aussi autre chose que vous devez savoir. C'est que la lenteur administrative, et mais il laisse l'équipe unique, des saboteurs dans leur propre région et au Je voudrais juste apporter un témoignage parce qu'en 2012, j'étais dans la liste de Wahhabite Manguelat. Donc je suis venu à Dides. On a visité le monument. Je l'ai visité déjà la veille, mais je m'ai fait à cause de j'étais vraiment un petit peu choqué. La Marzala a un cimetière à Mina. Mais c'est pas possible. Il faut faire une révolution. Et ça a été presque la même réaction qu'a eu le Wahhabite Manguelat. Donc le Azkalimi de Maroh, quand il a vu le live, il a dit la promesse يخدم يوث بوهينور السنة ماشي اما كان ثورة ثانية يخدم ديسبونسير انكس تو يناد مادة un monument qui est marakaki. Et c'est grâce à lui que le monument de 662 c'était le monument national. Match femme, Imran Chfan, le Wali Ardaki d'Itsoroh. Les ministres de l'Aïv, il y aura un monument historique, un cimetière, un chouhada historique, il est resté dans cet état. كان باش هذا ديبوزي نجار بفلور اي بي لي ابوندوني اوبليي يسكران سندينا تقرا تقرا ذي نشرب لي زوردور اللي حظ يغليها كيس كي لو دوفوني اجوردي il est devenu quand même un lieu والهارده دادا بينات موضات تكشم هذا تفهم tous les jours c'est devenu un lieu vraiment propre. كاين ركازه كي كان كون يدير انسان النار يا مي قول لنا اليركاز نبدل ديركاز ندفيرس هطاس يدي ظلبن إن كل هذا كملنا دونك السكر شاونيني هاون في كل عهد أمور نخذي ما ريني لهان أرين نديرو ديتكار السجنة ذاك ساعة jamais يروح فوتي ناس باسكو الحقاد بن يحيى ببري 5-6 ans اسميس كونكورونسي وكذايش ناس لو سول بريزيدون اكسان الهيفا يرد الهيفا يتيزوزو سيتي بن يحيى دوبي 79 صارت هناك يا دلي فلان يا دلي ارسيد يا دناك سيد يا دا شراق يا دا بالحاج يا دا ادريس يا دا كارو فونطون كداك ناخذ ماكو كيسن سولاش تروح تركر في زوز الحمد لله لحقت 2012 كان نولا لي بونديتيزم من لابيسي وغار نروحن ليطا سيفيل وغار تدرز نوغار الحوتيط هوتا لاميري نوغار الميرزيك بلونطاشيني وغار ولا شي تنسى داخل الحصل ماشي ديوي مي الحمد لله تقوا تورا ثم غار تصرى المير لكن تيدينا مون كوليغ هنا ابغى يصرى المير يبض حميد يصب ذوك سار effectivement يصب ذوك سار نزار المير اليز نهضر كيس اليز سي ان بونوم النتيج بصح وجامي قارب با بروبل ما يزمر هذا ياخذ هذا ياخذ اكين ياخذ ما يزمر دير كاين داري انا ماشي كاينين توسف غيرها باسكو كاين دي بروماسيوني انا اللي في الستاد يوليد هذاك انا اللي غاميري يوليد دونك دار كاز الى سي برانسيب ذا مسناو فودرا خاصني في فودرا خاصني يدفو الدرا خاطر عند كلي راكم تيزوزو مويلاري ولا ما كان واش وين تيسلك راكم مين مويلاري ولا ولا شونا تيسلك راكم مين تيزوز
ترى تمني غاون النجاح قوم كان تمني غاون انا ادي ان شاء الله ان شاء الله واكي يكسر سنصرو غير يكمل ناود الديريال موديل مونيمون ناود نيغد ايت من قلت يلدينا ثبورة نكون نحارب في السورة كي ونتي دنيا دونك نحارب في السورة انا حارب في السورة والسلام عليكم